باش نبلغ لك نقطة واحدة برك انت يا ميسيو رغيس. اوبيرا اوبيرا، انت سمي روحك اوبيرا يا واحد المخرجز يا الخلده تاعي. انا نتزوج به، انا عندنا كاين واحد الفيديو، كاين واحد الفيديو كنخرجوا لك انايا ماشي واحد اخر، كنخدم لك الخدمة تاعي، نتزوج به. سيدك وسيد سيدك، شايف او يهضر معاك اوبيرا. انا ما نطلعش ندير perruque ونطلع نمشط بالمشطه ونخرج من صدري، نخرج قلب ونبدا نتخرقس، ياك؟ انا ما نطلعش مضمات عليا مورايا ونبين للناس زعما باللي يشوفوني باللي كنت ندير في الدعاره و suis fier de moi، ياك؟ بصح الشقة تبان تاع الحواشي هم داك العام، وحب تورني لي العربي بن مهيدي ربي يرحمه ويوسع. خصك تعاود تقرا التمثيل من السنة الاولى باش نشوفو معاك، parce que دوك هزك الماء. سمعتني وليدي؟ انا هضرت فيك كيما يهضروا فيك الناس كامل. اوبيرا زعما يبان لك حيط قصير، بصح ماشي انا اللي نلعبو معاه رغيس، ياك؟ مازالك انت تاني عندك فيديو تاعي وراح تحطه لي، مازالك. ولو كان دوك نوري لهم دوك انايا تاعك صح الحقيقي والكلام الفاحش اللي تقولو. هاو يقول لك خامجه وما قلت له والو. انا اوبيرا نقول لك برك سقم روحك. شوف سبحان الله الوقت اللي وصلنا ليه. انا ننصح فيك نقول لك ولي لعقلك في وجه ولادك وباش تولي لك هيبتك والناس تعرفك باللي ممثل، ريح ممثل. ما تقوليش تمثيل، parce que كاع كانوا يقولوا لنا التمثيل وفي الاخر تصادفنا فيهم وحكمتنا قريب ازمة قلبية. انا راح طلع لي la tension يا قسامك انا على جالك انت.